يا صباح الخير. اليوم قررت اني اسوي ماتشا، فقلت خليني اصور لكم واوريكم طريقتي في الماتشا. هنا غسلت الكوب وححط ملعقة او 3 ملاعق صغيرة زي كذا ماتشا. هذه 1 2 3. بعد ما حطيت الماتشا الآن بضيف لها شوية موية حارة عشان بس أخليها كذا تذوب. أنا عندي سكر ستيفيا وححط منه. حطيت السكر، الآن بضيف شوية موية حارة، مرة شوية. أوكي بس كذا وحقلب. حضيف الحليب. أنا حاطة حليب كامل الدسم. تقدروا تحطوا أي شي تبغون، كوكونات ميلك أي شي، بس أنا أفضل الحليب من كذا. بحركها. وبس خلاص كذا صارت الماتشا حقتي جاهزة. تاخذ العجين. أنا حسوي تجربة حتكون عبارة عن إنه حشرب ماتشا لمدة 30 يوم، وبعد 30 يوم حنشوف إيش اللي حيتغير سواء في البشرة سواء في الجسم في الشهية. فحسوي معكم التجربة ابتداء من اليوم. فاللي حاب يسوي معي التجربة أتمنى إنه يكتب لي في الكومنت ويكون صامل ونستمر مع بعض. أشوفكم فيديو تاني. باي، مع السلامة.